يلا ناطلي. على مهلك، شوي شوي. امشي على مهلك. مهلك. أعطيني إيدك لساعدك، هاتيها شوي بس. بعديلي، بدي ساعدها رجاء. أنا منيحة، ما في داعي. منيح. شغلها بسرعة، يلا. ماشي. يلا تفضلي تفضلي. عمهلك عمهلك. شوي شوي. اطلعي. ايه، وانت كمان تفضلي. امشي امشي يلا. ماشي يلا. يلا. يلا يلا اجيت. يلا اجيت لعندك فورا. عمهلك. اجيت. أي. تفضلي. على مهلك. خد شهيق، زفير، شهيق، احبسه شوي. تمام، سلامتك، صار فيك تقوم. شكرا دكتور. انتبهوا يا بنات. على مهلك. على مهلكون. حسن، انت مين ناداك؟ إذا ما في غير هذا الممرض جوا ما رح فوت. طيب يلا امشي هلا. شبك ما تسحبيني هيك، كثير عم اتوجع لأنه أوف. على مهلك. أي. شبك أنت؟ ليش واقف؟ اقعد بالسيارة. غبي. أوف. تفضل، عليك شكرا العافية. يا دكتور. أوف. أوف. أوخ. مرحبا، اجينا نشوف الدكتور. بس كأنه الدكتور أمجد لسه ما رجع، ما؟ طيب لكان رايحين. تفضلي. تفضلي. أنا الدكتور زياد. بس الدكتور أمجد هو الدكتور أمجد ما عاد يجي على المستوصف، عينوه بجزيرة العصافير، يمكن ما بتعرفوها. أنا الدكتور الجديد. لكان أنت الدكتور؟ ما كنت بعرف. ولا يهمك. كنتوا مفكريني مجرد ممرض هون. تفضلي لأطمن على رجلك. ما رح استناكم كل النهار، عندي مرضى غيركم. يلا بسرعة. وانت يا أستاذ استنى برا. تعي. أوف، على مهلك. أوف. إيه، آسفة ما كان قصدي، والله وقعتهم بالغلط. أوه. إيه. اقعدي منيح لو سمحتي، أو تفضلي استني برا. يا الله عندي كتير فضول شوفه. وأنا كمان. كلنا هيك. إن شاء الله يكون هون. السلام عليكم. مرحبا. نشوف شو بدها تقول له. إيه. بتعرف إذا الدكتور زياد موجود؟ والله مين منكم لازم دكتور؟ ها؟ الدكتور جوا، الدكتور جوا. منيح اللي طلع الدكتور جوا. ايه عن جد. يلا ان شاء الله ما تكون جايتنا على الفاضي. تفرج، شوف على هالمسخرة، عاملين حالهم مريضين. يا الله بدي شوفه. وليش؟ مانن مريضين؟ عم بيمثلوا، كل جيتهم لهون مشان الدكتور. صدقني عم يتمارضوا، كلياتهم عم يجوا لهون لأنه عشقانينه للدكتور. لا مستحيل، شو هالحكي هاد؟ أكيد أنت فهمان غلط. الدكتور كتير حلو. لك خلص فهمنا إنه حلو. انتبهي أنت وياها. لك على هالطلة. يا الله ما أحلى. اللي ما فيه شيء شو له شغل بالمستوصف؟ مو هي المريضة عم تستناها؟ ها؟ ها؟ عليكي العافية، لا تدعسي عليها هلأ، بعد كم يوم بتطيب. شكرا كتير. غريبة. شو هي؟ لما بتعصبي حدا ولما بتضحكي حدا تاني. بس يا ريت معقول يحبني؟ أنا بده يحبني لإلي. لا خلينا أروح إذا خلصت. نحن ما لازم نوقف مشان رجلها. ايه تفضل تفضل. لك أنت لك على مهلكون. خلينا نشوف. يلا نفوت. مجلوقات انتو. يلا وحده وحده فوتوا لعند الدكتور. يلا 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 يلا. لوين؟ مراجعة. ايه يلا فوت انت كمان، خلصوني. لمشاهدة المزيد من الحلقات لا تنسى الاشتراك بقناتنا وتفعيل زر الجرس.